Bonjour tout le monde. Donc, toujours dans le cadre du cours qui porte sur la boîte à merveilles, nous sommes sur la page 28. Nous sommes sur les soignés. Non, les soignés qui daouillent. Donc d'abord, on va le deuxième paragraphe qui dit ma mère fouillait dans ses vêtements. Là, c'est toujours la boîte à merveilles de Ahmed Sfraoui. قلنا قبل لاله زبيده مع لاله عائشه مع سيدي محمد لونفون كانوا مشاو لسيدي علي بوغالاب وداروا داك الطقوس ديالهم داك الدعاء وجات ديك المقدمه وبدات كدعي معاهم الى غير ذلك. ما مير فويي دون سي فيتمون، الام ديالي بدات كانت كتقلب فويي سي لو فيغ فويي هو كانت يبحثو كان كيقلب دون سي فيتمون كتقلب في حوايجها. il ne tarda pas ما تعطلاتش لو فيرب tarder يعني تاخر، ولكن هنا قالك il ne tarda pas وقاعد ne pas يعني ne tarda pas ما تعطلاتش اسورتير انا خرجت ان مشوار واحد المشوار avec un gros nœud المشوار اللي فيه واحد لو نو هو عقده كبيره، واحد العقده غليظه. نهضركم واش غيكون في هذيك العقده لونتومون بشويه. et le دينوا هو حلات العقده. كاين لو فيرب نوي، الا مشيتي للفيرب نوي كتتعقد، ولا درتي دينوي يعني كتحل. لو فيرب دينوا هنا في الباسي سامبل يعني كتحل العقده. اون سيدون يعني تساعد نفسها يعني كتعاون راسها باش بليزيور فوا عده مرات. دو سي زانسيزيف، لي زانسيزيف هما القواطع. شنو هما القواطع؟ هما دوك السنان القداميين اللي عندنا بحال ما نبغيو نحلو شي عقده ما كتبغيش تحل كنبداو نعاونو باش بسناننا. هي هذيك اون سيدون كتساعد راسها بسنانها. لاله عيشه لويشي شوطه، لاله عيشه جالسه حداها لويشي شوطه. ما معنى شي شوطه؟ يعني وشوشات لها في الودن ديالها الوغي قالت لها شي هضره بشويه في الودن ديالها. وقاعد هنا توجور الباسي سامبل عاود شي شوطه سي لو فيرب شي شوطي او باسي سامبل. اون فراز ميستيريوز قالت لها واحد الجمله في ودنها. اون فراز ميستيريوز واحد الجمله غريبه يعني الولد ما فهمهاش يعني ما سمعهاش مزيان. ما ميغ اوشا لا تيت، اوشا سي لو فيرب اوشي عاوتاني. اوشي كيفاش الانسان كيحرك راسو يعني علامه ديال القبول ان قبلتي شي اقتراح. ما ميغ اوشا لا تيت حركت راسها. اي اوفخي على مقدمه. اوفخيغ لو فيرب هنا اوفخيغ هو يعطي سي لو فيرب دوني. عطات المقدمه هي ديك الكارديان اللي كانت كتعاونهم وكتدعي معاهم الى غير ذلك. عطاتها دو بياس دان فرانك، جوج البياسات ديال فرانك ديك الساعه الفرنك راه عنده قيمه ماشي بحال دابا. بحال قلت عطاتها مثلا جوج دراهم ولا جوج ديال 5 دراهم ولا جوج 10 دراهم، المهم عطات جوج شقفات اكومباني مرفوقه باش رفقات هذوك الفلوس اللي عطاتها افيك دو سيت اكسبليكاسيون رفقاتها بهذا الشرح يعني شرحات لها. دونك قلنا هذاك السره اللي جبدات لو غرونو هو بحال قلت البسطام ديال العيالات في ديك الوقت كيجمعوا الفلوس كيديروهم في السره في المشوار كيخشيهم في حوايجهم. دونك هي جبدت الفلوس عطات المقدمه واحد جوج ديال الفرنكات. اش قالت لها؟ فواسي بور موا اي بور لا شريفه. قالت لها فواسي ها هذا الشيء بور موا بالنسبه ليا اي بور لا شريفه والشريفه اللي معايا كيما كومبان التي ترافقني. شكون الشريفه اللي كترافقها؟ هي لاله عيشه. يعني قالت لها هاد الدريهمات اللي عطاك هاد جوج فرنكات اللي عطيتك راه عليا وعلى هاد الشريفه هذه اللي هي لاله عيشه. صافي. دونك قلنا هذوك الكلمات داك لا فراز ميستيريوز يمكن لاله عيشه قالت لها فاش هضرت لها ودنا قالت لها عافاك عطي معاك تنمشي للدار ونعطيك ولا شي حاجه بحال هكا. ولكن هي رافقاتها ومشات وضربه معاها تماره وصلت حتى سيدي عيب غالبين خصها تخلص عليها. دونك فاش عطات هذيك الفليسات دابا لا غارديان هي ديك السيده ديك المقدمه. دونك مره تيقولوا لها لا غارديان، مره تيقول لها المقدمه، مره تيقول لها الشريفه ديال الضريح. اوفري سي دو مان، اوفري سي لو فيرب اوفريغ او باسي سامبل حلات يديها بجوج. غوسي لو دون استقبلات هذاك لو دون هو ديك الهديه يعني ديك البركه اللي عطاتها. لو دون جي من لو فيرب دوني العطاء. اي اونطاما انطلقت ولا شرعت لو فيرب اونطامي هنا باسي سامبل توجور. اون لونغ اوريزون واحد داك الدعاء راه فاش كدور مع شي واحد كتعطي شي راه تيبقى يدعي معاك ويشكرك الى غير ذلك. دونك هذاك هو لوغيزون. اون اوريزون هنا مؤنث تنقولوا اون لونغ اوريزون. لوغيزون قالك فاش كتبدا تشكر شي واحد ولا كديروا المدح ولا كدير له الدعاء الى غير ذلك. عرفوا دابا شي فقيله عطيتيه دورتي معاه بالفلوس سي صدقه تيبقى يدعي معاك هو هذاك لوغيزون. دي فام زاريفير عيالات اخرين جاو سي فيرب اريفي او باسي سامبل هنا اريفير دو ليكستيريور جاو من برا. اي سو جوانيغ سي لو فيرب جواندغ. لو فيرب سو جواندغ ما معنى سو جواندغ؟ هو التحق بينا. قالك شي عيالات التحقوا بينا ما كانوش معاهم شي عيال تما كانوا كيدوروا في الدار التحقوا بهم. علاش؟ ان اوتر بوتي جروب التحقوا لهذا الجروب هذا الصغير. علاش نهضركم التحقوا؟ بور بينيفيسيي باش يستافدوا بينيفيسيو يستافدوا دو سو مومون دو غراس ديال هاد اللحظات ديال بحال قلتي الخشوع والمحبه وهذا لان الاخرى كتدعي معاهم والاخرين كيقولوا امين يعني واحد اللحظات اللي هي دو غراس.
لا غراس راه عندها المعنى ديال العفو، وعندها المعنى ديال بفضلي، وعندها ولكن هنا المعنى بحال قلتي داك لحظات الخشوع والايمان الى غير ذلك. بور بروفيتي دو سيت غوزي، وباش يستافدوا من هاد لا غوزي هو داك واحد شويه د الشتا كطيح الرواء كنسميوه بحال الرواد كنقولوا هو لا غوزي، لحقاش كاين لو فيرب اغوزي هي كتسقي. دونك هاد لا غوزي سبيريتويل هي الروحيه. حتى فاش كيدخل الجامع وتيبدا يقرا قران والدعاء وداكشي هادو كنسميوهم شي حاجه اللي هي سبيريتويل الروحيه. دونك هما جاو باش يستافدوا هما من هذا الجانب الروحي اللي هو يعني في واحد اللحظات اللي هي كبيره بزاف. كيغافريشي لي كور الذي يرطب القلوب، اذا القضيه القلوب ارتبط تما، لان القضيه كلشي كيدعي والشريفه كتدعي والمقدمه كتدعي والناس كيقولوا امين، اذا القضيه سخونه. لونتومون غير شويه، لونتومون هي ببطء. جو مو غليسي، دونك دابا كيهضر على الجوع على راسو هو على سيدي محمد. جو مو غليسي، ما معنى جو مو غليسي؟ بحال تسلت، لان نورمالمون لو فيرب غليسي وكتزلق، ولكن هنا بحال تسلت. خارج دو سيتي سام، من هاد الجروب. لي سام هو الجروب، هو المجموعه دو فام، هاد المجموعه د العيالات. دونك هما خلاهم مشغولين، شي تيدعي شي تيقول امين، القضيه شاعله والحراره، وهو يسلت. فين سلت؟ بوغ الي كاريسي، باش يمشي كاريسي. شنو هي كاريسي؟ كاريسي واش كتشد شي واحد مثلا في راسو كتبقى دير دوز له يدو بحال تدوز يدك بحال هكا، هادي هي كاريسي، هادي هي كاريسي، كتبقى دوز يدك عليها. هو بشنو بغا يمشي كاريسي؟ بغا يكاريسي ان شا، واحد القط. ان غرو ماطو، ان غرو ماطو هنا هو القط وكبير، ايطالي مجبد، دو تو سون لون مجبد يعني الطول ديالو كامل، كونتخ لو ميغ متكي على الحيط ومجبد داك القط وناعس مع راسو. il me regarde، هاد il ديال من؟ هاد il ديال لو شا. il me regarda، شاف فيا. regarder le verbe passé simple toujours le conjugué du passé. il me regarda de ses yeux jaunes، بدا يشوف فيا بدوك عينيه الصفر. قلنا il me regarda de ses yeux jaunes، بدا يشوف فيا بداك عينيه الصفر داك القط. غونغونا هي فاش داك القط كيدير داك الصوت ديال داك الهديه ديال هر. اي مونفويا، هو يرسل ليا. شنو رسل ليا؟ رساله، رسل ليا ميساج؟ لا. ان ماجسترال كو دو غريف. لو كو دو غريف هو واحد القمشه. ان كو دو غريف، لي غريف هما الضفار ديال القطوط. الضفار بصفه عامه كاع دوك الحيوانات اللي عندهم الضفار كنقول لهم لي غريف، بحال القط بحال النمر بحال هكا كنسميهم لي غريف. عطاني واحد الضربه ديال القمشه، ينرسل ليا واحد القمشه اللي هي صحيحه ماجسترال، شي حاجه كبيره ومعقوله. لو سون جيكلا، الدم ديالي طار، يعني نقز من خرج من بدا تيسيل من يدي. لو فيرب جيكلا هنا عاوتاني لو فيرب جيكلي كونجيو باسي سامبل هنا. ما مان سمي ا مو كوير، يديا سمي بدات ا مو كوير. كوير نورمالمون كيطيب، ولكن هنا بحال كتحرقني. اتخصمو بواحد الحده بزاف، يعني واحد الحريق، واحد الالم كبير. اتخص هي واحد الحاجه اللي هي قاسيه. جو بوسي ان كري، وانا نطلق واحد الغوده. ان كري هو الغوده. ما ميغ سو بريسيبيتا، امي جات كتجري. لو فيرب سو بريسيبيتي واش كتجي كتجري عند شي واحد، يعني سو بريسيبيتا مشات كتجري. غوغادي الباسي سامبل. فول دانكيتود، يعني بحال الحماق تباش بالقلق، لان تقلقات، لان الولد اللي عندها وعزيز عليها وطالعه هي لسيدي علي بوغا ضربه ديك الطريق كامله وعاطيه الفلوس المقدمه. علاش؟ من اجل داك سيدي محمد داك الوليد باش يولي لاباس ويولي يسترجع القوه ديالو والنشاط ديالو، في حين انه جا هنايا وغادي يتقمش وتيغوت. ملي سمعتو هي تغوت ما عرفاتوش واش قاسو المش، قالت ربما ضربوه شي جنون ولا تسكن ولا شي حاجه. بوسكيلون سي فوازين، بوسكيلي هي كتدفع. لي فوازين ديال هذوك الجارات ديالو هذوك اللي كانوا تجمعوا مع دوك العيالات، اللي كتدفع وحدها وكتدفع وحدها. علاش؟ باش تمشي كتجري عند ولدها دغيا. بيتوندونس حايك، بيتي هي كتعطر، فاش كتم غادي كتبدا تعطر بشي حاجه كنسميو لو فيرب بيتي. بيتوندونس حيك كتعطر وكتعطر في الحايك ديالها. كيتخيني سيغ لو سول، اللي كتجرجر مع الارض. لا بليسيور مو فازي مال، لا بليسير هو داك الجرحه. مو فازي مال كانت كتاديني بزاف، كتألمني بزاف. اي جو اورلي سون ديسكونتينيي. اورلي هي كنغوت، كيغوت ربي اللي خلقو. سون ديسكونتينيي بدون توقف، يعني البكيه متواصله ما كاينش لان الالم كبير. لي فام بوزي دي كيستيون، العيالات تجمعوا عليه وبداو كيطرحوا بوزي دي كيستيون، بداو كيطرحوا دي كيستيون زعما مالو اش وقع له الى غير ذلك. سابيتويي تيتشفقوا عليا. موفخي اون اورانج، كل وحده كتعطيني شي ليمونه اذا الى غير ذلك زعما باش يسكتوني. ديك الساعه كانوا كيعطيو الليمون ولا شي فاكهه، راه شي حاجه عندها قيمه، ماشي بحال دابا خصك ديري تعطيه دانون ولا تعطيه شي بسكوي ولا شي حاجه ولا شوكولات. موفخي اون اورانج، هداوني ليمونه. بوغ مو كونسولي، باش يواسيوني، باش يواسيوه ويسكتوه تيعطيوه الليمون. مابلي لور بوتيت روز، وكيعيطوا ليا الوريضه ديالنا الصغيره.
زعما كتقول لي شي مرة كتقول الوريضة ديالي الفنون ديالي إلى غير ذلك. لوغ بوكي دو جاسمان، البوكي هو باقة ورد، كيقولوا لي انت هو الباقة ورد ديالك زعما باش يسكتوه. لوغ بوتي فرomاج بلون، واش شي وحدين تيقولوا انت الفريميجة البيضة ديالنا. لوان دو مو كالمي، ما قدروش يكالميوني، ما قدروش يسكتوني. سو توربيون دو فيزاج، هاد المجموعة وهاد العرام يعني وهاد الضوء وهاد بحال الفوران، بحال شي عاصفة ديال الوجوه، هاد العرام ديال الكمامر الفيزاج. مو دوني لو فيرتيج، كانوا كيسبوا لي الدوخة. راكم عارفين دابا الوليد الصغير نورمالمون فاش كيبدا يبكي العيالات كيتجمعوا عليه، تيصحابو زعما لا تجمعوا عليه بزاف غيطمئنوه، تصحابو زعما بحال كيفكر بحال الناس كبار. هو لا الوليدات الصغار ما حدك انت كتجمع عليهم عاد كيزيدوا يخافوا، عاد يزيدوا يبكيو، كون جات عنده غير مو بوحده ربما تسكتوا. جمعوا عليه العيالات وهاد الجماعه د العيالات بدات كتسبب له الدوخه. جو سونغلونتي افوندغ لام، جو سونغلوتي ما معنى سونغلوتي؟ هي كنبكي تيشاق بحال هكا، تيشاق سونغلوتي افوندغ لام، يعني اللي سمع داك البكا ديالو الروح ديالو تتفتت، يعني هنا بغا يعني بحال قلتي واحد ليبيربول، واحد المبالغه، لان البكا ما يمكنش يهرس ويفرتت الروح، يعني مبالغه انا بان زعما تيبكي بزاف. اون مان مويي، واحد اليد فازقه، مويي هي فازقه مبلله. سو بوزا سور ما فيغور، تحطات سور ما فيغور، تحطات على الوجه ديالي. ان طورشون، واحد الطرف واحد الزيفه، واحد المشوار، واحد الطرف ديال الثوب. سيشا ميلاغم، سيشا لو فيرب سيشي ينشف، ميلاغم الدموع ديالي، شي مرا مسحات له الدموع ديالو بهاد الطرف ديال الثوب. اي كولمون دو مون ني، وداك السيلان ديال النيف ديالي مسحات له خنونتو. لو فخوا دو سيت مان، البروده ديال هاد اليد. كالما مي بلور، هي تكالميني مبقيتش كنبكي، يعني كالمات هذاك البلور ديالي، داك البكا ديالي. مي جو نو سيسي، ولكن لم اتوقف، جو نو سيسي لم اتوقف، جو نو سيسي با دو اوكتي، اوكتي هو كيشهق، راك عارف الوليد واخا تيسكت من داك البكا وداك التهرنين وداك الشيء، ولكن تيبقى مرة بحال هكا، هذه هي اوكتي، هذه هي اوكتي. لو لون دي شومان، في الطريق كامل، يعني ما حدهم هما راجعين في الطريق كامل راجع للدار هو جالس هو تيشهق، هما راجع للطريق كامله هو تيشهق. لو لون دو شومان، لو شومان هو الطريق دو غوتور ديال الرجوع، يعني دابا راجع للدار وسكت هو تما ما تيبكيش ولكن مازال كيشهق. ما ميغ مو كوشا، امي نعساتني. دي لاغيفي، هاد دي لاحظوا بان راه عندها اكسون ماشي دي العاديه، دي هنا كتعني بمجرد لاغيفي الوصول على ميزو. يلا وصلنا للدار، ماما نعساتني قالت له نعس لان شافتو غادي يكون جا مدكدك. دونك الا جينا نشوفو هاد لاسين من بعد غادي نشوفو مون بير، برضو راه كاين شويه ديال الريح هنايا. مون بير سو لوفي توجور لو بروميي، با ديما كيفيق هو الاول. هنا غنهضروا على الصباح، دابا راه نعس وهنا غيهضر على الصباح فاش فاق باه. دونك هنا على من كنهضروا قلنا هنايا كنهضروا على القصه ديال ان فاش مشى سيدي علي بوغالب هو ودوك جوج ديال مو وديك صاحبتها، وهما تما نورمالمون مشاو باش ان يسترجع القوه ديالو باش يولي زعما زوين لاباس هذا، انه كان غير خايف من الفقيره ماشي زعما كان مريض ولا شي حاجه. في حين ان الام ديالو مشات باش ان تهلا فيه زعما واسترجع القوه ديالو وتبارك له وهذا. الساعه صدق هو تما عاد تاذى. فين غيتاذى في نفس المكان اللي هو مشى نورمالمون باش يتامن فيه، يعني هذاك الضريح اللي مشى باش يساعدو هو سبب الاذى ديالو. دوك الخطوط ديال سيدي علي بوغالب اللي مربينهم هما اللي تيأذيوه. يعني شنو بغا يقول لنا الدريش سميتو احمد الصفريوي هنا؟ بغا يقول لنا ودي هاد الشيء ديال الاضرحه اللي كنمشيو من اجل زعما باش نحميو راسنا وزعما ربي يحفظنا وداك الشيء، راه هما السبب ديال الاذى. هما مشاو تما زاروا ودعاو، وديك المقدمه ديالهم جالسه كتدعي والناس الحراره والعيالات يقولوا امين والقضيه شاخده والخشوع وكذا بحال ما عرفتش كيصليو في مكه. في اللحظه اللي هما تيديروا داكشي يعني نورمالمون هما تيتسناو ان الولد يسترجع القوه ديالو ويولي لاباس ويتحمى ويتحضى من الجنون الى في ديك اللحظه هو غيتاذى. دونك هنا بحال بغى يدير لنا واحد ليغوني، واحد السخريه من هاد الطقوس اللي كنديروا حنا في الاضرحه وداكشي، بان داكشي راه ما خدامش ما صالح لوالو. بحال قلتي تمشي لبلاصه مثلا، تصور انت مشيتي للكوميساريه وتسرقتي، يعني في البلاصه اللي خاصك ما تسرقش نورمالمون، لا تسرقنا كنعيطوا للبوليس باش كيجيو تيحميونا وكيسترجع، ولكن انت مشيتي للمكان ديال الامن وتما تسرقتي، يعني مبالغه هذه شي شويه، بحال قلتي واحد السخريه هذه. بحال بغا يقول له ماشي، يعني انسان مشى حتى لمكه وبدا مثلا كيدير الذنوب ما تجيش، مشى حتى للحج وتيتناول الخمر تما وسط الحج، يعني ما كتجي ناقصه. دونك هذا هو النوع ديال السخريه اللي بغا يدير لهم احمد الصفراوي هنايا. دونك جو في ماريتي ايسي، لا فيديو بروشين ان شاء الله جو في كومونسي من هذا الباراغراف هذا اللي هو لا باج 29. دونك غادي نمشيو لا باج 29 وغادي نكملو لو تيكست اللي كيبدا مون بير
se lever toujours le premier. Ça y est, yallah, bon courage.